السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء. دائما كما وصيتونا على الهربينات، جبنا لكم أسعار مختلفة، DFM، Gronau، هافيا، جاك، بربي إن شاء الله هدرت لكم عليهم كامل وبأسعار مختلفة كما قلنا. ما تنساوناش خوتي بال like، واللي يحتاج أي حاجة يخليها لنا في les commentaires، ومازال يعني جزء ثاني، خليكم دائما في الانتظار. واللي ماشي مفعل الجرس يفعل لنا الجرس باش يلحقوا اي حاجة ونخليكم معنا. السلام عليكم، السلام انا 90. تحب تخلي numéro ك معايا طيب صاحبي؟ مولاها ولا مولاها. تحب تخلي رقم؟ لا لا، ربي يعيشك. 97 واش ماشية برك؟ 158، ربي يبارك فيك. DFSK نزيدو نشوفو كونو وهذه 14. السلام عليكم، السلام انا عمي 90. واش فيها معاود عمي؟ عاود ما فيهاش الخدمة. ما فيهاش؟ تحب تخلي الرقم عمي كش معيطولك؟ تحب تخلي الرقم كش معيطولك؟ نصورو فيك. ها كذا الرقم تاع عمي. 0663 0663 68 68 57 57 83 83. وقلت لي العواده ما فيهاش؟ والعواده فيها. واش ماشية؟ ماشي 185. 185 الف. الموتور تاعها بعد عمي révisé. م révisé م révisé ما ينقص ما هذا واش فيها؟ ما ينقص ما يسخن والو. يا معليش، ربي يبارك. ربي يبارك فيك عمي، تعيش امين ان شاء الله. نزيدو نشوفو الجاك هذه double cabine 2015. السلام عليكم. السلام عمي. 95. واش فيها المعاودة عمي؟ والو zéro. جاك يا اخي ما تسخن ما والو. قداه؟ ماشي 73000. تحب تخلي الرقم عمي كش معي طول؟ قداه الرقم تاع عمي؟ 07 91 35. السلام عليكم. السلام عليكم. 31 51 واحدة أخرى. عاود لي ال numéro خير. 95 07 07 91 35 31 51. ربي يبارك فيك يا عمي، ربي يعيشك تعيش. كي 24 قالما. شوفوا الشيري هذه اليوكي. السلام عليكم. والسلام خويا هنا. 15 فيها الفروه هذه وزيد هذا مكان. واش ماشية؟ 100. تخلي الرقم تاع الهاتف. سامحني شوي dérangé تكون. قدر 06 74 62 61 36. فيها الفروه هذه في البودكاست. سامو 15. ما هيش حاجة اللي تعور بزاف، prix تاعها معقول شوية. نشوفوا هذه 12 2012 DFSK. السلام عليكم. والسلام صاحبي هنا. 75. واش فيها معاودة؟ واش ماشية؟ موتور محطوط. تحب تخلي رقم صاحبي؟ 0669 0669 04 04 06 06 90. ربي يبارك فيك. خلينا نصبروها كامل. يساعد اخرين يعيطوا منا ومنا ويكون البيع. السلام عليكم. والسلام اخويا. 114 114. واش ماشية؟ 185. موتور تاعها بعدا نظيف، ما يدخن ما والو، ما ينقش، معاود ما فيهاش. قداه ال numéro تاع خويا؟ 07 94 64 83 84. ربي يبارك فيك. هي نظيفة ما شاء الله. زيدو نشوفوا الهافية هذه. الهامر هذيك. السلام عليكم. والسلام خويا، انا ما حكمتكش. ها 91 واش ماشي؟ 64 الف. الله يبارك. ما فيهاش معاود؟ فيها شوية كما الباب. هاي هنا ها كاك. ها الشوكة هذيك قالت كوني فات la peinture. ها. فيها العرسه اللي فيها. هذه هاي هنا ها هيك. اسمح لي، تحب تخلي ال numéro ما يطولك يا صاحبي؟ لا، ربي يبارك فيك يا صاحبي، تعيش. كنشلا كونر 2014. السلام عليكم. والسلام خويا. 85 واش فيها المعاود؟ واش ما فيهاش؟ واش ماشية؟ الموتور ما ينقص. 156 ما ينقص ما والو. تحب تخلي numéro الشيخ؟ تحب تخلي الرقم؟ اش ما يطولك؟ ربحتيها، ربي يبارك ليك وليه ان شاء الله. هاي تبعت، زيد نشوفوا الهافيه هذه 2012. السلام عليكم. السلام عمي. واش راك لاباس؟ لاباس الحمد لله. وساموكم عمي هنا؟ عطانا 68. 68 هافيه يا اخي. هافيه. واش ماشي الحاج؟ ماشي 270. 270. موتور مليح ما ينقص ما والو. محطوط عنده. محطوط. ايه. قدر ال numéro تاع عمي لا كش معي طول؟ 06. 06. 98. 98. 03. 03. 58. 58. 25. تعيش عمي، بارك الله فيك. امين ان شاء الله، وربي يجيب السوق. وسامكم هنا. عطونا فتنا الباب 100. 100. صبر صبر على روحك. هيا معليش نوادري. الاخر. جلال. جلال. هاي انت تبع ال page تاعك. هاي ربي يعيشك. هاي 2013. فتنا الباب 100. خلال trois فيها. كيفاش moteur 1.3؟ ايه 1.3. 1.3. صبر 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 قلت. هذا بالراس. واش ربي يعيشك، بارك الله فيك. تحب تخلي numéro؟ خلي ال numéro. قد الرقم تاع خوك؟ 07. 07. 78. 78. 25. 25. 38. 38. 81. فيها الغاز. 81 فيها الغاز. ولا trois normalement صادقة على الاخر. صادقة ايه. ما فيهاش المعاود، عندها البيبان هذا l'arrière. عندها البيبان ما جبتيهمش. هذيك ربي يبارك فيك، امين ان شاء الله، ربي يعيشك. هزيت ال numéro ولا ها؟ تاعك؟ عطيتني الرقم؟ عطيتك 0. هيا فرات، هيا تعيش. ما تشوفوا يعني السوق راه عامر بزاف، اللي يحب يشري. كيما تشوفوا فيها. نزيدو نجيب لكم شوية اسعار تاع تويوتا كما تشوفوا من هيك. السلام عليكم. واش كما تشوفوا تويوتا.